السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل طريقة جديدة ومبتكرة لتقديم المسخن. طريقة جدا رائعة. حنعمل خليط النحل بالمسخن، عجينة قطنية مثل ما شايفين كتير طرية، ومن جوا الحشوة مدعومة كميتها كتير منيحة وطعمها كتير لذيذ. فيديو جدا رائع، وصفة كتير لذيذة وكتير بنصحكم تجربوها. خلونا دغري نبلش. اول شي بدنا نسلق الدجاج مشان نحضر الحشوة. بيلزملنا 700 جرام من الدجاج، صدور الدجاج المسحبة بدي اضيفها عليهم ورق غار، اعواد قرفة، هيل حب وكبش قرنفل، وحبة بصل قطعتها نصاص بهيدا الشكل مع حصين توم مهروس. وبغمر الدجاج بالمي السخنة، نتركها تغلي على النار حتى تطلع الرغوة على الوجه. منشيل كل شي من على الوجه ومنضيف هلأ البهارات اللي بدنا اياهم. فينا نضيف فلفل اسود 7 بهارات، حتى رشة كاري كتير خفيفة، ما بتطلع بطعم الدجاج ابدا، بس مشان هيك تحلي طعم المرق اذا بدنا. منضيف النوع البهار اللي نحنا منحبه بس ما نكتر كتير، ومنخلي الدجاج ينسلق بالكامل. ما تقووا كتير النار على الدجاج حتى ما يعلق عنا. بياخد تقريبا من 20 دقيقة ل 30 دقيقة حسب حجم الصدر اللي عم تستعملوه. بس يستوي بالكامل بنرفعه منصفيه من المي، وبنرفعه بنحطه على جنب. وهيك صفيتهم من المي حطيتهم على جنب. كرمال هلأ بدنا نفصفصهم. نحنا بنقلها منفصفص الدجاج، او هيك بنشيله شرائح شرائح رفيعة. بدنا نعملهم قد ما فينا هيك شرائح رفيعة، ما تكون قطع تخينة او سميكة، كرمال تفوت بالحشوة بسهولة. بهيدا الشكل بس نخلص كل الكمية بهيدا الشكل ننتقل للخطوة التانية. هلا بوعاء يكون غميق شوي كرمال نقدر نقلب البصل بشكل منيح. منخلي بايدنا نحنا كوب من زيت الزيتون، بس ما منضيفه كلياته، منضيف نصه او 3/4، بس افضل نضيف نصه، بعدين اذا احتجنا منضيف اكتر. منضيف عليه كمان 4 حبات بصل كبيرة مقطعتها لشرايح رفيعة. وبدنا نقلي البصل مع زيت الزيتون لحتى يدبل بالكامل. بس تيدبل بالكامل منضيف عليه صدور الدجاج المسلوقة اللي قطعناها لشرائح هيك بهيدا الشكل. كمان نقطة مهمة جدا هون، وهي أهم نقطة بالوصفة: المسخن أساسه زيت الزيتون، وبالوصفة الرئيسية بستعمل كمية زيت أصلا أكبر من اللي استعملناها، ويمكن ضعف الكمية اللي حطيناها نحنا ما بدنا نكتر هون كتير لأنه بتفسد الحشوة جوا خليط النحل. بنحط بس عند الحاجة، بس نحسها أنها نشفت. وبس تنخلط هلأ المكونات كلها مع بعضها. منضيف شوية فلفل أسود ما منكتر، و3 ملاعق كبار مليانين من الصماء. الصماء أساسي بوصفة المسخن، فمنقي نوع يكون طيب ولذيذ، ومنضيفه من الضواء، وإذا احتجنا كمان منضيف أكتر حسب الرغبة، ومنملح كمان حسب الرغبة. وهيك بس نخلط المكونات كلياتها بيكون هيك شكل عنا. شايفين كيف الزيت؟ ما في عنا زيت، ما بتكون غرقانة كتير مثل ما بتكون بالعادة. ابدا ابدا ما بدنا يكون في كمية زيت نازلة منا كتير تخرب لنا العجينة وما بتطلع عنا مثل ما نحنا بدنا. لازم تكون هيك كمية الزيت. فمثل ما قلنا باول الفيديو، ضيفوا شوي شوي زيت، يعني حطوا نصف كوب. اذا حسيتوها نشفت على الاخير ضيفوا شوي شوي، بس ما تضيفوا كمية كتير كبيرة دفعة واحدة. وكمان ما نضيف الدجاج الا ما يكون البصل دبل عنا على الاخير واخد لون خفيف حتى يعطينا نكهة لذيذة. وهلا بنحط الحشوة على جنب. بدنا نحضر عجينة خليط النحل. بيلزم لنا 4 اكواب طحين منخول. بنضيف على ملعقة كبيرة خميرة فورية وملعقتين كبار سكر، ونخلط المكونات الجافة مع بعضها. منضيف عليهم كوب ونصف من الحليب الدافي، ما يكون كتير ساخن، يكون دافي بشكل متوسط، مع ملعقتين كبار من لبن الزبادي باختياري إذا ما متوفر عندكم، ونصف كوب من زيت الزيتون. أنا بالعادة كنت ضيف زيت نباتي بخليط النحل، هلأ حنضيف زيت زيتون كرمال يلبق مع المسخن. وهلأ بنخلط المكونات كلها مع بعضها حتى تصير عنا هيك كامشة على بعضها ولينة، وبصير بدنا نبلش نعجن بإيدينا. في حال كان متوفر عندكم الزبادي بنصحكم تضيفوا، إذا ما متوفر بتزبط العجينة من دونه، بس إضافته كمان كتير بتعطينا شي لذيذ على العجينة وقوام حلو. هلأ منرش طحين شوي شوي ومنعجن. منرش ومنعجن، بس أهم شي هون ما نخاف إذا كانت بتلزق بإيدينا. مثل ما شايفين كتير بتلزق وكتير لينة، بس بعدني عم بعجن طبيعي. هيدا نحنا اللي بدنا إياه.
فينا نعجن بالوعاء وفينا نحطها على السطح اللي بدنا نعجن عليه، بالطريقتين فينا، بس المهم بدنا نعجن لمدة 10 دقايق. العجن أساسي جدا بهيدي الوصفة حتى نحصل على عجينة لينة وما تكون فارطة وبتتكسر بالإيد دغري أو بالتم بس ناكلها، تكون لينة وهيك بس ناخدها، بس نشيل كل قطعة من الصينية منلاقيها هشة، منلاقي قوام البريوش فيها، فالعجن هون أساسي جدا. بعد ما نعجن لمدة 10 دقايق مسحت ايدي بالزيت وكملت شوية عجن حتى يسهل أكتر، لأ مثل ما شايفين بعدها بتلزق، بس ما ضفت كتير طحين حتى ما خليها تنشف. دايما بس نعمل عجين ما تاكلوا هم او تخافوا، مثل ما قلت اذا لزقت معكم تعديلها كتير سهل، بالعكس هالشي منيح، يعني منا ناشفة معكم كتير وما اخدت كتير طحين زيادة عن اللزوم. رشوا شوي واشتغلوا فيها تلاقوها تزبطت على بعضها. هلا بدنا نحطها نخمرها، بنسكر عليها بوعاء ممسوح بالزيت، بنتركها تقريبا ساعتين او حتى يتضاعف حجمها. شايفين ما شاء الله كيف تخمرت عنا؟ عن جد هيدي العجينة كتير بحبها ودايما بعمل فيها خليط النحل، بعمل فيها كتير معجنات كمان. عجينة جدا رائعة، دايما بتبيض لكم وجهكم ان شاء الله، والشغل فيها كمان كتير حلو. شايفين كمان كيف لينة؟ عن جد عجينة جدا ناجحة وكتير بنصحكم تجربوها. هلأ بقسم العجينة لنصين حتى يسهل الشغل علي أكتر، وكل نص بمده بهيدا الشكل حتى أقطعه لعدد القطع اللي بدي إياهم. حقطعهم تقريبا كل نص ل12 قطعة، ممكن يزيدوا قطعة أو يقلوا قطعة حسب الوزن بعدين. كل قطعة منهم نمسكها بهيدا الشكل ومنكورها، يعني هيك منضمها على بعضها ومنكورها حتى يسهل علينا بعدين نمدها بإيدينا. منحاول كل الكور تكون مثل بعضها إن كان بالوزن على الميزان، وإذا ما متوفر عنا ميزان على النظر، بس ما تكون قطعة كتير كبيرة وقطعة كتير صغيرة. كل القطع اللي ما حاشتغل فيها حطيتها على جنب ومغطاية كرمال ما تنشف عنا، بنشيل قطعة قطعة ونشتغل. وجنبي كمان حشوة المسخن، إذا حسيتوا في أي زيوت زايدة بالحشوة بتشيلوا الزيوت وما بتخلوها، ما بدنا زيوت زيادة تكون على العجينة، لأن إذا كانت كتير مزيتة بتفسد العجينة عنا من جوا وبتطلع هيك معجنة ما بيطلع قوامها حلو. بدنا إياها تكون ناشفة بهيدا الشكل، يعني هيك مزيتة بشكل خفيف مش كتير. هلأ منمدها متل ما شفنا للعجينة حتى تنمد بشكل منيح، وبعدين منفوت فيها الحشوة. دعموا الحشوة هون، ما في جبنة تخوف انها تطلع عنا وتنزعلنا المنظر، فكتروا الحشوة لانه بتطلع لذيذة جواتها، بس اكيد ما منكترها بشكل انه خلص ما تسكر، بهيدا الشكل بشكل انه تسكر معنا بشكل منيح، وكمان بنفس الوقت ما تكون فاضية. تشكيلها كتير سهل، العجينة كتير لينة دغري بتتشكل معكم بسهولة. بنشكل كل الكرات بهيدا الشكل. بالصينية اللي بدنا نشتغل فيها بنمسحها مسحة زيت من تحت وعلى الأطراف، وبنصف الكرات بهيدا الشكل. وهلأ بدي غطيهم حتى يتخمروا شوية من جديد لمدة 30 دقيقة، وهيك يكتر حجمهم أكتر، بيعطونا شكل حلو أكتر، وبيطلع قوامهم مثل البريوش بالفرن. ضروري نريح العجينة بهيدي المرحلة، كتير بيفرق معنا القوام بيطلع أحلى. وضل عندي 4 قطع حطيتهم هيك بقالب على جنب، كمان حاتركن يرتاحوا أكتر. وهيك بعد مرور 30 دقيقة، حتى فيكن إذا أكتر من 30 دقيقة بشوي مش مشكلة، لأنه أوقات بيكون شوي الطقس بارد فبتطول حتى تنتفخ عنا. المهم انتو بتاخدوا على الشكل، بس توصل لهيدا الشكل تمام. هلأ حأدهن الوجه بصفار بيضة مع ملعقة كبيرة من الحليب السائل، بخلطهم سوا وبدهن فيهم الوجه. ندهن كل القطع منيح، هيدا الخليط بخلي الوجه يعطينا رطوبة ما ينشف، بنفس الوقت بيعطيه لمعان وشكل ذهبي كتير حلو. هلا بدنا نكون محميين الفرن منيح على درجة حرارة 200، النار من الأسفل تكون مش من فوق. بنفوت الصينية على الرف الوسط، بتاخد من 10 دقايق ل15 دقيقة، ممكن إذا ناقص شوية حماوة للفرن كمان تاخد ل20 دقيقة. بتخلوها حتى تحسوها تحمرت من الأطراف وصارت كمان متحمرة من تحت، يعني فيكم بعد مرور الوقت المطلوب تشوفوها هيك، تفتحوا الفرن وتشوفوها من تحت إذا أخدت لون. أنا ما اضطريت أحمرها من فوق، أخدت لحالة التحميرة اللازمة. في حال حسيتوا قصة ناقصة تحمير بتحمروها من فوق، ما مشكلة أبدا. هلا حتى نخليها دغري تنعرف انه هي جواتها مسخن، هي ودغري سخنة مباشرة من الفرن، نمسح على الوجه مسحة زيت زيتون هيك خفيفة، وفوقها منرش رشة سماق منوزعها على كل القطع، ما منكتر كتير حتى تضل عاطية هويتها أن خليط نحل ما ينغمر بالسماق، بس منحط سماق بشكل كافي حتى يعطي هيك نفحة المسخن فيها.
دغري قدموها هي وساخنة جدا جدا رائعة. شايفين العجينة بس تشلتها كيف قطنية وكيف طرية، عن جد عجينة كتير بتبيض الوجه. شايفين كيف ما عنا ولا نقطة زيت طالعة لبرا، كلها هيك ناشفة والعجينة منشفة من جوا وماسكة على بعضها، ما في أي شي مرطب أو مزيت عنا. وهيدا المطلوب، كرمال هيك كنت عم قول كتير ما تخلوا زيت زايد بالحشوة، كرمال ما ينزعلنا العجينة وتطلع معنا هيك. زينوا سفرتكن بخلية نحل مسخن، فعلا جدا جدا رائعة، بتبيض الوجه، طريقة جديدة لتقديم المسخن وكتير عملية ولذيذة. بصير كل واحد بيشيل قطعة تاعيته وبياكلها بشكل حلو، بطريقة تقديم حلوة وطعم كتير لذيذ. كتير بنصحكن تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. وكمان أكيد حورجيكم الأربع قطع يلي عملتن على جنب، عملتن بنفس الطريقة وتركتن نفس الوقت كمان، حمرتن شوية زيادة. وشايفين كمان هيك كيف طريين طالعين، كتير طالعين لذيذين. شايفين كيف العجينة فيكن تستعملوها لكل شي، عجينة جدا جدا رائعة. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. كتير متحمسة انكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.